جهزت معي وصفة كبة الرز. شفتوا قد ايه الوصفة سهلة وسريعة. نقدر يعني إليها على طول، يا إنه نحفظها كرات منفردة لحالها لحديت ما تبرد شوي، بعدين بنحطها بأكياس أو بعلبة محكمة الغلق. رح أفرجيكم إياها من جوا. طبعا البقسماط عطاه طعمة وقرشة، سامعين الصوت؟ هلا البقسماط اختياري، ممكن إحنا ما نحطه. شايفين قد ايه شكلها بجنن من جوا، وجد طعمها كتير زاكي ومناسبة لرمضان وخفيفة، ما شربت كتير زيت لأنها انقلت على حرارة عالية. فبتمنى إنه تكون الوصفة عجبتكم، بتمنى تعمل لايك وشير لحتى يستفيد أكبر عدد من الناس، وشكرا لكم.